soit E un espace vectoriel sur R. Donc on appelle norme sur E une application définie de E dans R+, qui associe X, la norme du X. Et vérifie, premièrement, la séparation pour tout X, un élément de E. La norme de X est égale à 0 équivaut à X égale à 0. Yani le seul élément où la norme ديالو كتساوي 0 هو 0. Deuxièmement, l'homogénéité positive. Pour tout lambda 1 réel, pour tout X un élément de E, la norme de lambda X est égale à la valeur absolue de lambda fois la norme de X. يعني بحال هكا نقدروا أننا نخرجوا lambda أو la valeur absolue de lambda من la norme. Troisièmement, l'inégalité triangulaire. Pour tout x et y من E, la norme de x plus y est inférieure ou égale à la norme de x plus la norme de y. Définition, une autre définition, un espace vectoriel sur R muni de la norme est appelé espace vectoriel normé, que l'on notera souvent EVN, espace vectoriel normé. هذه la notation اللي نبقاو نكتبو في بلاصة ما نكتبو un espace vectoriel normé نكتبو un EVN. Donc قلنا إلا عندي un espace vectoriel muni d'une distance هذا on l'appelle espace métrique. إلا عندي un espace vectoriel muni d'une norme هذا كنسميوه un espace vectoriel normé. قلنا حنا غادي نتكلمو فقط في l'ensemble R à la puissance n. دونك غادي نشوفو دابا des normes classiques sur l'ensemble R à la puissance n. من بعد ملي تقراو la topologie en général غتبقاو تشوفو des exemples في plusieurs espaces vectoriels من غير هاد l'espace Rn ou R à la puissance n. Donc soit x un élément de Rn, on pose x égale à xa, x2 jusqu'à xn كيف ما درنا في les exemples اللي فاتو avec x un réel. Pour tout I, compris entre I et n, un entier naturel, et pi un réel, tel que pi est supérieur ou égal à A. On a la norme 1. Alors la norme 1, la norme de x est égale à sigma de xi, donc les valeurs absolues de xi. Ou là, la norme Manhattan, كيف ما شفنا مع la distance Manhattan اللي شفنا سابقا. Donc, غادي نبينو هاد القضية هادي، عندنا هاد لي 3 actions خاصنا نبينوهم tout simplement. الوغ نبداو بالأولى، هادو بالنسبة للأولى والثانية دائما كيكونو ساهلين، كيكون الإشكال فقط في l'inégalité triangulaire. دونك نديروهم بالزربة. بالنسبة للأولى la norme de x est égale à 0 équivaut à x égale à 0. دونك غادي ننطلق منها la norme de x est égale à 0. أشنو كتعطيني هادي؟ كيف ما شفنا شنو هي la norme هي سيغما i égale à 1 حتى الآن valeur absolue de xi égale à 0. Donc غير عوضت la norme de x بالإكسبرسيون ديالها. دونك شنو هي القاعدة اللي غادي تستعمل هنايا؟ عندنا هنا السوم دي تيرم بوزيتيف. إلا عندي اون سوم دي تيرم بوزيتيف حيت أنا عندي لا valeur absolue واسمها لا سوم، فشنو تنديرو؟ هادوك لي تيرم راه كلهم تيساويو 0. معروف هاد القضية هادي. دونك شنو هما لي تيرم اللي هو السيغما؟ هادي راه سيغما ديال valeur absolue de x1. ولا بطريقة أخرى هي valeur absolue de x1 plus la valeur absolue de x2. حنا غاديين حتى la valeur absolue de xn. دونك شنو يمكن لي نكتب؟ يمكن لي نكتبها بهاد الطريقة من الأفضل كيلكو سوا i compris entre a et n xi est égal à 0. وهادي شنو كتعني؟ إلا كانوا لي زيكس i كاملين تيساويو 0 ف شنو غادي يساوي x راه هو هذا هو لو ان يو بلي نول اللي هو 0. كنكتبوه 0 دو ار على بويسونس ان ولا 0 بحال هكا ماشي مشكل. دونك نشوفو دابا لا دوزيام. هنا شنو تنديرو؟ تناخدو اكس ان اليمون من او و تناخدو لوندا ان ريال و تنمشيو نحسبو لا نورم دو لوندا اكس. خاصنا نبينو انها كتساوي لا فالور ابسولي دو لوندا فوا لا نورم دو اكس. فهنا غادي نعوض شنو هي لا نورم دو لوندا اكس؟ هي لا نورم باش يمكن ليا نحسبها يعني نطبق ليكسبرسيون اللي عندي خاص هاد لوندا اكس نكتبها على شكل ان يو بلاي. حيت شنو هي هاد لا نورم هادي؟ كتقول لي خود لا سوم ديال لي فالور ابسولو ديال لي كومبوزونط ديال لي كوردوني.
ديال هداك x1 ديال x2 ديال x3. فهادي هي الطريقة اللي غادي نديرو هنايا. باش يمكن لي نحسب لا نورم ديال لوندا x، خاص هاد لوندا x تكتب على هاد الشكل هذا، هي لوندا x1 كيف ما كنعرفو في لي زوبيراسيون سور r على بويسونس n. إلا ضربت n نوبلي في عدد كناخد داك العدد وكنضربو في لي كوردوني كاملين. دونك لوندا x1 لوندا x2 حتى لوندا xn هادي يمكن ليا نحسبها. شحال كتساوي هادي؟ هي لا سوم. دابا يمكن لي نطبق هاديك لا فورمول سيغما دو i إيكال 1 جوسكا n فالور أبسولو ديال اش؟ ديال لوندا. باش نبينوها مزيان شنو غنكتبو؟ يساوي لا فالور أبسولو ديال الأولى اللي هي لوندا x1 بلوس لا فالور أبسولو ديال الثانية حتى لا فالور أبسولو ديال لا ديرنيير. وهادي راه يمكن لي نكتبها تو سامبلومون بهاد الطريقة سيغما دو i إيكال 1 جوسكا n فالور أبسولو لوندا x i. هاد لا فالور أبسولو دو لوندا يمكن لي نخرجها من هنايا، تبقى عندي سيغما دو i إيكال 1 جوسكا n لا فالور أبسولو دو لوندا فوا لا فالور أبسولو دو x i. هاد لا فالور أبسولو دو لوندا يمكن لي نخرجها برا، فتبقى عندي لا فالور أبسولو دو لوندا فوا لا سوم دي فالور أبسولو دي x i دو i إيكال 1 جوسكا n اللي هي لا فالور أبسولو دو لوندا فوا لا نورم دو x. هادي هي لا نورم دو x. دونك هنا راه كندير بعض التفاصيل اللي خاصكم تكونوا كتزربوا فيهم، ماشي مشكل. يعني اللي كيشوف انه فاهم بحال التفاصيل هذا راه يمكن ليه يزيد الفيديو اولا يزيد السرعه ديال الفيديو ويدوز للامور اللي جايه. دونك اخر حاجه هي المهمه هي لينيغاليتي تريونغولير. دونك في لينيغاليتي تريونغولير هاد المره تناخدو جوج ماشي بحال لا نورم تناخدو ثلاثه، تناخدو غير دو زيليمون. دونك سوا x y et z 3 éléments de Rn. غناخد x هو x i y هو y i و z هو z i، يعني z 1 z 2 z 3 حتى z n. هادي يعني تبقاو تولفو هاد القضيه هادي. إلا قلنا غناخدو عفوا غير دو زيليمون كيف ما قلنا ماشي فحال لا ديستونس غير جوج. دونك x هو x i و y هو y i. دونك شنو غنحسبو؟ غادي نحسبو لا نورم دو x بلس y. خاصني نبين انها صغر من لا نورم دو x بلس لا نورم دو y. دونك اول حاجه نحسب هادي اشنو كتساوي هادي. باش يمكن لي نحسبها ونطبق لا فورمول خاصني بعدا هاد x بلس y اللي هو اسم لا نورم نكتبها على شكل ان او بلي. كيفاش؟ نورمالمون بحال هكا x شنو هي x1 x2 حتى ل xn بلس و y شنو هي y1 y2 حتى ل yn بحال هكا. دونك شنو ندير؟ d'après les opérations sur les n uplets ou l'ensemble r à la puissance n هادي راه كتساوي x1 plus y1 x2 plus y2 حتى ل xn plus yn. دابا يمكن لي نطبق شنو كتساوي هادي. هي لا فالور ابسولو دو x1 plus y1 plus لا فالور ابسولو دو x2 plus y2 حتى لا فالور ابسولو دو xn plus yn هي اخر حاجه اللي يمكن لي نكتبها بهاد الطريقه هادي سيغما دو i إيكال 1 جوسكا n فالور أبسولو دو x i بلس y i هي هادي. كيفاش غنبين بلي هادي صغر من لا نورم دو x بلس لا نورم دو y؟ تو سامبلومون غادي ناخد لينيغاليتي تريونغولير هنايا. ملي ندير لينيغاليتي تريونغولير غندخل لا سوم. هاد القضيه غنديرها مره واحده. هادشي راه صغر من سيغما دو i إيكال 1 جوسكا n بحال سيغما مكايناش ونخدمو لداخل فالور أبسولو دو x i بلس لا فالور أبسولو دو y i. يعني هادي راه صغر من هادي معروفة. هادي لينيغاليتي تريونغولير سور r هادي مشهورة و تندخلو لا سوم. تنديرو هاد جوج الخطوات في خطوة واحدة و هاد القضية راه خصكم تولفوها. دونك هادشي هذا هو لا نورم دو x بلس لا نورم دو y. صافي و كنكونو بينا هاد القضية هادي. دونك ou la r à la puissance n est muni de cette norme d'un espace vectoriel normé. Alors بالنسبة للثاني غنشوفو دابا لا نورم أوكليديان أو لا نورم 2. دونك أشنو كتساوي لا نورم 2؟ هي سيغما بعدا جذر مربع سيغما فالور أبسولو دو x i أو كاري. دونك غادي نكتبها هنايا. دونك لا نورم 2 ولا لا نورم أوكليديان دو x est égal à la racine carrée de sigma de i égale à 1 jusqu'à n
valeur absolue de x i au carré هي هادي. بالنسبة للأولى والثانية يعني لي زاكسيوم الأولى والثانية هادو سون إيفيدونت، هادو دائما كيكونو ساهلين. دونك غادي نشوفو دابا لينيغاليتي تريونغولار. دونك قلنا بالنسبة للبروميير إلى دوزيام هادو مغاديش تلقاو فيهم مشكل. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخد المهم سوا إكس إيكغيك دو زيليمون دو R N هادي معروفة. لا نورم دو إكس بلوس إيكغيك تيكالا شنو كتساوي هادي؟ كتساوي لا نورم x1 plus y1 jusqu'à xn plus yn. يعني جمعت هاديك x plus y في ان سول ان اوبل يساوي نطبقو دابا هي لا راسين كاري ديال سيغما i égale à 1 jusqu'à n. شنو غادي ندير هنايا؟ x1 ولا xi plus yi au carré. دونك كان بإمكاني نفرق هاد لاصوم هادي باش تبان ليا القضية. نورمالمون شنو غندير؟ بحال غنرجع لهادي غندير راسين كاري في بلاصة سيغما غنكتب بحال هكا x1 au carré plus x2 au carré plus حتى ل xn au carré بحال هكا. فهادشي لي درت هنايا. هنا درت لا راسين كاري هي الأولى ثم x1 plus y1 au carré plus x2 plus y2 au carré حتى ل xn plus yn au carré. دابا شنو غادي ندير؟ دابا خاصني كيفاش نبين ان هادشي صغر من لا نورم دو اكس زائد لا نورم دو إيكغيك. شنو غادي ندير دابا؟ الوغ دابا غادي نخدم على هاد لاصوم لي لداخل حتى ندخل ندخلو عفوا لا راسين كاري. بحال غادي نقارنو لي كاري ومن بعد ندخلو لي راسين. دونك غادي ننطلق انا من هادي سيغما دو اي إيكال 1 جوسكا ان اكس اي plus yi le tout au carré. شنو كتساوي هادي؟ غادي نفرق ولا غادي نديفلوبي هاديك ليدونتيتي روماركابل اللي كاينه وسط سيغما. دونك غادي يبقى عندي سيغما دو i égale à 1 jusqu'à n xi au carré plus 2 fois xi fois yi plus yi au carré يساوي. دابا غادي نستعمل لا لينياريتي ديال سيغما يعني غادي نفرق هادشي هذا غتبقى ليا سيغما دي اكس اي او كاري بلوس سيغما ديال جوج في اكس اي في ايكغيك اي. هاديك جوج يمكن ليا نعمل بها ونخرجها تبقى دو في سيغما اكس اي ايكغيك اي حتى هي من واحد لان بلوس سيغما ايكغيك اي او كاري ايكال 1 حتى الان يساوي. دابا غادي نستعمل واحد لينيغاليتي كلاسيك معروفة اللي هي لينيغاليتي دو كوشي شوارتز. دونك عندكم ثلاثة ديال لي زينيغاليتي شفتوهم في الدرس ديال لي نومبر غايل اللي هو لينيغاليتي دو كوشي شوارتز لينيغاليتي دو مينكوفسكي اي لينيغاليتي دو هولدر. الوغ بالنسبة لهادو غتشوفهم اون جينيرال في ان اسباس بخيرفيرسيا ولا في لي زيسباس اوكليديا. دونك حنا غادي نخدمو غير بهادوك لي شفنا في اغ. شنو كتقول ليا لينيغاليتي دو كوشي شوارتز؟ كتقول ليا بلي سيغما ديال اكس اي ايكغيك اي سيغما ديال اكس اي ايكغيك اي هادي راها صغر من سيغما اكس اي او كاري فوا سيغما ديال ايكغيك اي او كاري بلا راسين كاري من الفوق. دونك غادي نكتب هنايا لا سوم de i égale 1 jusqu'à n xi yi هادي inférieur ou égal à sigma xi au carré fois sigma yi au carré le tout à la puissance n demi. أولا ندخلو à la puissance 2 في الجهات بجوج ونحيدو هاد لاغاسيون. دونك شنو غيبقى عندي هنا؟ تبقى عندي سيغما دو i égale 1 jusqu'à n xi au carré. هادي غادي نديرها بحال هكا غادي ندير لا راسين بحال هكا au carré. دونك دخلت لا راسين مع لا بويسونس 2 دونك بحال ما درت والو بلوس 2 بالنسبة لهادي غنستعمل فيها لينيغاليتي دو كوشي شوارتز تبقى ليا 2 فوا لا راسين
de sigma xi à la puissance 2 fois la racine de sigma yi à la puissance 2 plus هاد sigma ديال لي زي او كاري شنو غادي ندير لها لا ميم شوز كيف ما درت الاولى غنكتبها بحال هكا racine carrée de sigma yi au carré le tout à la puissance 2 donc شوفوا معايا هادي مزيان هادي هي a وهادي هي b شنو عندي a au carré plus 2 fois a fois b plus b au carré on va dire là une identité remarquable متطابقة هامة اللي هي a plus b le tout au carré donc فحال شنو عندي sigma de i égale à 1 jusqu'à n x au carré la racine plus la racine sigma i égale à 1 jusqu'à n y au carré le tout au carré دابا هادشي اللي حسبت عليه دابا هاد لينيغاليتي اللي حسبت عليها غادي ندخل فيها لا راسين كاري في لي دو كوتي دونك شنو غادي يبقى عندي عفوا هنا انفيريور او ايكال لانني استعملت لينيغاليتي دو كوشي شوارتز غادي نحيدها دابا من هنا دونك معنديش الحق ندير ايكال ديجا اون ا اوتيليزي هاد لينيغاليتي كلاسيك دونك حتى هنايا صافي درت انفيريور او ايكال دابا غادي ندخل لا راسين كاري شنو غيبقى عندي دونك la racine carrée sigma i égale à 1 jusqu'à n xi plus yi au carré et inférieur ou égal à هنا عندي au carré فاش غندخل la racine غادي تمشي غادي تبقى عندي sigma de i égale à 1 jusqu'à n xi au carré plus sigma i égale à 1 jusqu'à n yi au carré ما ننساش هنا les deux racines دونك هادي اللي عندي هنا شنو هادي راه هي لا نورم اوكليديان دو اكس بلس y هادي هي لا نورم دو اكس et la deuxième هي la norme 2 de y d'où on a montré l'inégalité triangulaire في le cas ديال هاد لا نورم اوكليديان غادي تشوفوا من بعد بلي هاد لا نورم هادي جاياني من ان برودوي سكالير هادي سي اون نورم اسيو دان برودوي سكالير ولا اسوسيي ا ان برودوي سكالير يعني من بعد ما بقيناش محتاجين اننا نديرو هاد القضيه يكفي انني نقول ان هاد لا نورم هادي جايه من ان برودوي سكالير وهاد لينيغاليتي تريونغولير راها ايفيدونت صافي دونك هادشي غتشوفوه في لي زيسباس بريلبرتيان أو في لي زيسباس أوكليديان كاينة لا نورم بي الفرق بينها وبين ليكزومبل اللي شفنا في بلاصة دو كاينة بي وغادي نشوفو دابا لا نورم انفيني بالنسبة لا نورم انفيني هاد السمية هادي علاش بالضبط غادي نشوفوها من بعد علاش مسمينها لا نورم انفيني دونك لا نورم دو إكس est égale à le max des valeurs absolues de xi y varie de 1 jusqu'à n يعني تنشوفو كناخدو لا فالور ابسولو دو اكس ا لا فالور ابسولو دو اكس 2 حتى لا فالور ابسولو دو اكس ان الكبير فيهم هذا هو لا نورم انفيني دونك غادي نبينو هاد القضيه هادي دونك لا نورم انفيني دو اكس est égal à le max des valeurs absolues de xi دونك نبداو بالاولى لا سيباراسيون غادي نفترضو بلي لا نورم انفيني دو اكس تيغال ا زيرو دونك هادشي كيعطيني بلي لو ماكس دي فالور ابسولو دو اكس اي تيغال ا زيرو يعني شنو يعني اكبر قيمه مطلقه ما بين هاد لي زيكس اي راه كتساوي زيرو اذا الا كان الكبير فيهم كيساوي زيرو وهما كلهم بوزيتيف دونك شنو كاين هادشي كايني بلي كلهم كيساويو زيرو دونك هادي شي حاجه كتبان ايفيدونت الا بغينا نزيدو نبينوها اكثر ونقتنعو بها شنو غادي نديرو غادي نكتبو بحال هكا ديجا كنعرفو بلي كيلكو سوا اي compris entre 1 et n la norme infinie de x راها أكبر من la valeur absolue de x de xi
شنو كتعني هادي؟ كتعني بلي لا نورم انفيني كبر من اكس ا كبر من اكس دو كبر من اكس 3 حتى لكبر من اكس ان. هادي راه دابخي لا ديفينيسيون ديال هاد لا نورم راه كبر منهم كاملين. وقلنا ان هاد لا نورم انفيني كتساوي زيرو. دونك لا عوضنا هادي بزيرو شنو يبقى عندي؟ لا فالور ابسولو دو اكس اي صغر من زيرو. يعني شنو؟ يعني كتساوي زيرو، لانه لا فالور ابسولو راه دائما كتكون كبر او يساوي زيرو. دونك الا كانت صغر من زيرو كبر من زيرو او ميم طون دونك راها كتساوي زيرو. دونك هادشي راه كيعطيني بلي كيلكو سوا اي لا فالور ابسولو دو اكس اي كتساوي زيرو، لي كتعني بلي كيلكو سوا اي اكس اي ايكالا زيرو. الا كانت كيلكو سوا اي اكس اي ايكالا زيرو دونك اكس ايكالا زيرو اللي هو لو ان يو بلي ديز اكس اي. الوغ بالنسبة لا دوزيام دابا غادي ناخدو لوندا ان ريال اي اكس ان اليمون دو او. غادي نحسبو دابا خاصنا نبينو بلي لا نورم دو لوندا اكس كتساوي لا فالور ابسولو دو لوندا فوا اكس. اشنو كتساوي لا نورم دو لوندا اكس؟ لا نورم انفيني دو لوندا اكس. هادي راه هي لو ماكس ديال شنو؟ هاد لوندا اكس كيف ما قلنا هي لوندا اكس ا لوندا اكس دو حتى لوندا اكس ان. يعني غادي ناخدو اكبر واحد في هاد لي لوندا اكس ا لوندا اكس دو لوندا اكس ان بلا فالور ابسولو. دونك غادي نكتب بحال هكا لوندا اكس ا من وراها لوندا اكس دو دائما لا فالور ابسولو حتى لوندا اكس ان. ما دابا ما عنديش كيفاش نخرج لوندا، خاصني نبين بلي اكبر واحد في هاد لي لوندا اكس اي راه هو لوندا فوا لا نورم دو اكس اي. شنو غادي ندير هنا؟ شوفوا معايا هاد القضيه اللي غادي ندير دابا اون بوز لا نورم انفيني دو اكس غنسميها هي لا فالور ابسولو دو اكس جي. علاش درت هاد القضيه؟ كنعرفو بلي لا نورم انفيني كنمشي ناخد اكبر اكس اي بلا فالور ابسولو. مثلا الا كان اكس ا كبر منهم كاملين، كبر من اكس دو كبر من اكس 3 حتى لاكس ان، فراه داك اكس ا يعني لا فالور ابسولو دو اكس ا راه هي لا نورم انفيني. انا خديتها سميتها اكس جي لانني ما عرفتش واش هو اكس ا ولا هو اكس دو ولا هو حتى الاكس ان، دونك سميتها اكس جي. افيك هاد الجي هذا راه ان نونتيي من واحد لان، المهم واحد فيهم. يعني هادي راه شي حاجه مؤكده باغ ديفينيسيون. شنو غادي ندير انا دابا؟ غادي خاصني نبين بلي لا فالور ابسولو دو لوندا فوا لا نورم انفيني دو اكس، نبين بلي هادي راه هي اكبر غيال في هادو كاملين، في هاد لوندا اكس ا لوندا اكس دو حتى لوندا اكس ان. خاصني نبين بلي هادي هي الكبيره فيهم، اذا راه هي لا نورم انفيني. متفقين؟ الكبير فيهم هو لا نورم انفيني. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ننطلق من هادي. شوف معايا مناش غادي ننطلق. كيلكو سوا اي، شوف معايا هنا، كيلكو سوا اي كومبري اونتر 1 اي ان لا فالور ابسولو دو اكس اي هادي راها صغر من لا فالور ابسولو دو اكس جي انفيريور او ايكال، حيت لا فالور ابسولو دو اكس جي راه هي لا نورم انفيني. دونك راها كبر من اكس ا كبر من اكس دو حتى الاكس ان. دونك شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون غادي نضرب في لوندا. دونك كتبقى عندي في لا فالور ابسولو دو لوندا، دونك لا فالور ابسولو دو لوندا فوا لا فالور ابسولو دو اكس est inférieur ou égal à la valeur absolue de lambda. هاد x j راه هي la norme infinie tout simplement. هي la norme infinie. Donc la valeur absolue de lambda fois la norme infinie de x. بينا دابا بلي هاد la valeur absolue de lambda fois la norme infinie de x راه كبر من هاد لي valeur absolue de lambda x اللي عندي هنايا. ولكن الا كانت كبر منهم ما كاينيش انها، خاصني نزيد انها كاينه بيناتهم باش نبين بلي هي لا نورم انفيني، حيت هي كبر منهم مازال ما كافياش. خاصني نبين انها كبر منهم اي ابارتيان لهاد لونسومبل هذا. دونك غادي نرجع لهنايا، نحيدو هادي، غادي نرجع لهنا وغادي ندير كتساوي لو ماكس. اشنو هي لا فالور ابسولو دو لوندا فوا اكس ا؟ هي لا فالور ابسولو دو لوندا فوا لا فالور ابسولو دو اكس ا. هادي لا فالور ابسولو دو لوندا fois la valeur absolue de x2 حتى la valeur absolue de lambda fois la valeur absolue de xn. Donc
هاد لا نورم انفيني دو اكس راها سوا اكس ا سوا اكس دو حتى ممكن تكون حتى اكس ان. اذا هادي راها كاينه بيناتهم هنايا متفقين. يعني يكون خلينا ديك القضيه ديال اكس جي هنايا il existe i اولا il existe j compris entre a et n tel que la norme infinie de x est égale à la valeur absolue de xj. عاود كتبتها هنايا دونك نديرها في بلاصة هاد لا نورم انفيني هنايا اكس جي. دونك هذا راه كاين هنايا. دونك بينت بلي لو ماكس l'onde xi y compris entre 1 et n est égal à la valeur absolue de l'onde fois la norme infinie de x ou la valeur absolue de xj. صافي وكتكون سهلات لا ديمونستراسيون. ندوزو دابا لا تروازيام. Alors بالنسبة لا تروازيام l'inégalité triangulaire. Donc, je vais prendre x et y, deux éléments de Rn. غادي نحسب la norme infinie de x plus y. Donc, شنو كتساوي هادي؟ هي le max. Pour x plus y شنو هي؟ هي x1 plus ya, x2 plus y2 حتى ل xn plus yn. Donc, le max ديال اش هادي؟ Le max ديال valeur absolue de x1 plus y1, x2 plus y2 حتى ل xn plus yn. دونك كيفاش غادي نبين بلي هاد لو ماكس هذا راه صغر من لو ماكس دي اكس اي بلس لو ماكس ديال لي زيغ اي. شنو غادي ندير هنا؟ دونك غادي نسمي انا مثلا دونك اون بوز فوالا il existe i ولا j et k نسميهم j et k entre 1 et n tel que la norme infinie de x نسميها xi ou la valeur absolue de xi ou la norme infinie عفوا xj valeur absolue de xj ou la norme infinie de y نسميها la valeur absolue de yk. Donc شنو غيعطيني هادشي؟ دونك راه quel que soit i compris entre 1 et n شنو تنعرف؟ la valeur absolue de x عفوا la norme infinie la valeur absolue de xi راه صغر من la valeur absolue de xj et la valeur absolue de yi هادي راه inférieure ou égale à la valeur absolue de yk. علاش؟ لأنه هادي هي la norme infinie ديال y وهادي هي la norme infinie ديال x. دونك par définition هادشي غادي نمشي حتى لهاد la norme ديال x plus y غنسميها شي حاجة. دونك ندير هنايا il existe jk ونسمي شي حاجة أخرى مثلا l. دونك la norme infinie de x plus y شنو كتساوي هادي؟ كتساوي la valeur absolue de xl plus yl. طبقت نفس القضية اللي درت مع x و y غير هاد المرة مع x plus y. دونك la valeur absolue de xl plus yl. هادي d'après l'inégalité triangulaire العادية في R راها صغر من la valeur absolue de xl plus la valeur absolue de yl. متفقين؟ وهاد la valeur absolue de xl راها صغر من la valeur absolue de xj حيت هاد l هذا تا هو داخل مع واحد من واحد حتى ل n هو راه اون فالور دو i لأنه xj راه كبر من xa و x2 و x3 حتى ل xn دونك راه كبر من حتى xl. نفس القضية بالنسبة لهاد yl راه صغر من yk لأنه yk كبر منهم كاملين كبر من لي زيغ اي. دونك هادشي راه صغر من la valeur absolue de xj plus la valeur absolue de x yk. دونك هادشي راه صغر من la norme infinie de x plus la norme infinie de y.
كنلاحظو هنا بلي مستعملناش هاد القضية هادي بالنسبة نسميو لا نورم انفيني دو اكس ولا نورم انفيني دو إيكغيك، هادي ماشي مهمة غير بالنسبة لإكس بلس إيكغيك. لاحظو أنه هذا ممكن نحيدو هاد لو باساج هذا ماشي مشكل، صافي. لا فالور أبسولو دو إكس إل راه صغر من لا نورم انفيني دو إكس، لا فالور أبسولو دو إيكغيك إل راه صغر من لا نورم انفيني دو إيكغيك. دونك نقدرو نديرو هاد القضية غير بالنسبة لإكس بلس إيكغيك، يعني نديرو إل إكزيست إل كومبري أونتر أي إن tel que la norme infinie de x plus y est égale à la valeur absolue de xl plus yl. Donc d'abord بينا l'inégalité triangulaire et donc la norme infinie. On a de l'application est une norme sur Rn et donc Rn avec cette norme est un espace vectoriel normé. غادي نرجعو دابا ونتكلمو مرة أخرى على les distances ولكن هاد المرة en relation avec les normes. Donc, proposition, distance induite par une norme. Donc, soit E, n de Vn, un espace vectoriel normé, l'application D définie de E fois E dans R+, qui est associé à chaque couple XY dXY égale à la norme de X moins Y, est une distance sur E. On l'appelle distance induite par E, le sur E par la norme. Yani, à partir d'une norme, on peut définir une distance. يعني هاد لابليكاسيون اللي شفنا دابا في لا بروبوزيسيون راها كتحقق لي 3 اكسيون اللي كنا شفنا في لا ديفينيسيون دون ديستانس. غادي نتحققوا من هاد القضيه هادي. غادي نعاود نكتب دابا ليسباس عفوا لابليكاسيون. دونك او ان اسباس فيكتوريال نورمي او افيك هاد لا نورم هادي ان اسباس فيكتوريال نورمي. غادي ناخدو هاد لابليكاسيون اللي غادي نسميها دي. دونك لابليكاسيون اي ديفيني دو او فوا او ولا او كاري دون ار بلس qui associe à chaque couple XY la norme de X moins Y. نبداو بالبروميير اكسيون. شنو هو؟ إلا كان X كيساوي Y، هنا كنرجعو لا ديفينيسيون ديال ديستانس اللي شفنا في الأول. هادوك 3 الشروط غادي نتحققو منهم نشوفو واش متحققين بالنسبة لهاد لابليكاسيون هادي. إلا كانوا متحققين فهادي راها اون ديستانس. دونك الأول شنو هو؟ غادي ناخد XY دونك سوا X Y Z 3 éléments de E يعني من Rn. المهم E هو Rn هنايا. هادي يعني صالحة دائما باش نكونو واضحين. هاد القضية صالحة دائما كيف ما كان ليسباس E، مي قلنا حنا كنخدمو دابا غير في Rn. دونك إلا كان X إيكال Y فخاص لا نورم خاص لا ديستونس تساوي زيرو. نشوفو إلا كان X إيكال Y أشنو كتساوي دي X Y؟ كتساوي لا نورم دو X مو Y، يعني لا نورم دو زيرو. شنو هي لا نورم دو زيرو؟ هي زيرو. منين جبت هاد القضية؟ من لا ديفينيسيون دون نورم. قلنا بلي في لي نورم شفتو أول حاجة نرجعو لا ديفينيسيون دون نورم. أول أكسيوم اللي هو لا سيباراسيون pour tout x من E la norme de x est égale à 0 équivaut à x égale à 0. Donc le nombre الوحيد أو l'élément الوحيد اللي l'image ديالو هي 0 بلا نورم راه هو 0. دابا pour le deuxième axiome donc خاصنا نبينو بلي دي اكس إيكغيك كتساوي دي إيكغيك إكس. دونك شنو كتساوي دي إكس إيكغيك هنا؟ هي لا نورم دو إكس مو إيكغيك اللي كتساوي دابخي لو دوزيام أكسيوم في لا ديفينيسيون ديال نورم غادي نعمل بناقص واحد. تبقى عندي هنا لا نورم موان زان فوا إيكغيك مو إكس. شنو كتساوي هادي؟ هذا هو لوندا يمكن لي نخرجو برا بلا فالور ابسولو. دونك لا فالور ابسولو دو موان زان هي واحد فوا لا نورم دو إيكغيك مو إكس، وهذه هي لا ديستونس إيكغيك إكس. دونك تحققنا دابا من لا سيميتري. إي تخوازيامون هنا غنشوفو دابا لينيغاليتي تريونغولير. دونك غادي ناخدو ديجا خدينا إكس إيكغيك زد. دونك دي إكس زد خاصنا نبينو أنها صغر من دي إكس إيكغيك بلوس دي إيكغيك زد. بحال عندي لا غولاسيون دو شارل غير هو كاين انفيريور إيكال ماشي إيكال. يعني هداك إيكغيك بحال غادي ندخل لا غولاسيون دو شارل غير في بلاصة إيكال كاين انفيريور إيكال. دونك شنو كيساوي هذا؟ كيساوي لا نورم دو إكس مو إيكغيك. غادي نطبق لا ميم أستيوس اللي كنا كنشوفو في الأول باش نبين زاد. هنا غادي نزيدو نقصو. دونك غتبقى عندي لا نورم دو إكس موان زد. هنا عفوا إكس موان زد هنايا إكس موان زد غادي نقص إيكغيك ونعاود نزيدو. دونك ندير ناقص هنا
زد موان إيكغيك بحال هاكا. دونك شنو كيساوي هادشي هذا؟ ولا غادي نطبق دابا لينيغاليتي تريونغولار اللي شفنا في لا ديفينيسيون ديال نورم. هادشي راه صغر من إلا خدينا هذا هو إكس وهذا هو إيكغيك. هنا غادي ندير بلوس موان باش يمكن لينا نطبقو هاديك لينيغاليتي تريونغولار اللي شفنا في لي نورم. دونك هادشي راه صغر من لا نورم دو إكس موان إيكغيك plus la norme moins z moins y. Donc elle dit y moins z tout simplement. La norme de y moins z. Ça fait هذه هي اللي شفناها في la définition. هذه هي l'inégalité triangulaire اللي شفناها اللي هو le troisième axiome في la définition du distance. Donc ça fait دابا بينا بلي هاد l'application هادي راها une distance. Donc كتسمى la distance induite sur E par la norme. Donc إلا رجعنا دابا لهادوك لي زيكزومبل اللي شفنا، لي زيكزومبل الأولانيين هما دي ديستونس وهادو اللي شفنا في الآخر سون دي نورم. غادي نلاحظو بلي هاد لي نورم مع هاد لي ديستونس سون اسوسيي. مثلا رجعنا مثلا لهاد ليكزومبل هذا la distance de Minkowski dp اللي هي سيغما valeur absolue de x et moins y à la puissance pi, le tout à la puissance 1 sur pi. هادي راه هي la distance induite par هاد la norme هادي، par هاد la norme اللي هي la norme pi. حتى la norme euclidienne مع la distance euclidienne، la norme infinie مع la distance infinie. هادو sont des normes et des distances associées. يعني في بلاصة ما نمشي نبين داكشي ديال distance نبين غير داكشي بالنسبة لي نورم، وغادي نستنتج بلي هاديك راه اون ديستونس induite par la norme. نشوفو quelques propriétés pour les normes, donc pour les distances induites par les normes. Donc les distances induites par les normes possèdent les propriétés suivantes. عندنا هنا ثلاثة. La première, pour tout x un élément de E, d0x est égal à la norme de x. هادي يعني باينة. شوفو معايا هنا إلا عوضنا y بزيرو فغتعطيني dx زيرو ولا d0x est égal à la norme de x. هادي باينة. Deuxièmement, d lambda x lambda y est égal à la valeur absolue de lambda fois dxy. حتى هادي باينة. إلا جينا هنا عوضنا x بلامدا x y بلامدا y غادي نعملو بلامدا ونخرجوها برا بلا فالور ابسولو كيف ما شفنا في لا ديفينيسيون ديال نورم. دونك هادي باينه. بالنسبه لا تروازيام دي اكس بلس زد y بلس زد، يعني الا زدنا زد مع اكس وزدنا زد مع y فبحال هكا تحيد، راه هي نفسها دي اكس y. حتى هادي باينه. الا عوضنا هنايا اكس باكس بلس زد وعوضنا y ب y بلس زد غادي تختزل زد وتبقى ليا لا نورم دو اكس موان y اللي هي la distance dxy. صافي. Donc les propriétés راهم باينين. Proposition: toute norme dans un espace vectoriel normé vérifie pour tout x et y la valeur absolue de la norme de x moins la norme de y est inférieure ou égale à la norme de x moins y. Donc غادي نحاولو نديرو لا ديمونستراسيون ديال هاد لا بروبريتي. دونك بالنسبة للفكرة تقريبا بحال داكشي ديال لينيغاليتي تريونغولار في R. دونك غادي ننطلق من لا نورم دو إكس فقط كإشارة، ممكن نخدمو بهذا الرمز هذا أولا نديرو ان دو إكس نقصدو بها لا نورم دو إكس. دونك لا نورم دو إكس غنكتبها بهاد الطريقة هادي، هي لا نورم دو إكس موان إيكغيك بلوس إيكغيك، ثم نطبق لينيغاليتي تريونغولار اللي كاينة في لي نورم. دونك هادي راه صغر من ناخد هاد إكس موان إيكغيك وناخد هاد إيكغيك. دونك هادشي صغر من لا نورم de x moins y plus la norme de y. Donc شنو غيبقى عندي؟ la norme de x غادي ندي هاديك la norme de y للجهة الأخرى moins la norme de y est inférieure ou égale à la norme de x moins y. alors شنو بينا دابا؟ بينا بلي لا نورم دو اكس موان لا نورم دو y انفيريور و ايكالا لا نورم دو اكس موان y. مي هنا عندي لا فالور ابسولو. دونك شنو غادي ندير؟ هاد لا فالور ابسولو ممكن تكون هي لا نورم دو اكس موان لا نورم دو y اولا ممكن تكون هي لا نورم دو y موان لا نورم دو x على حسب شكون اللي كبير.
فشنو غادي ندير هنايا؟ غادي نعاود نفس الحاجة ولكن غادي ننطلق من لا نورم دو إيكغيك. لا نورم دو إيكغيك شنو كتساوي؟ هي لا نورم دو إيكغيك موان إكس بلوس إكس. نعاود نطبق لينيغاليتي تريونغولار لي كاينة في لا ديفينيسيون دو نورم. غتبقى ليا انفيريور و إيكالا لا نورم دو إيكغيك موان إكس بلوس لا نورم دو إكس. إي لا نورم دو إيكغيك موان إكس هي نفسها لا نورم دو إكس موان إيكغيك. دونك بلا ما نعاودو هاد القضية غادي نكتبو تو سامبلومون en échangeant les rôles de x et y, on obtient norme de y moins la norme de x inférieure ou égale à la norme de x moins y. Et donc, la valeur absolue de la norme de x moins la norme de y, اللي ممكن تكون سواء هادي سواء هادي، est inférieure ou égale à la norme de x moins y.